Recette نا اليوم هذه اللي نقولوا عليها triple بنة عن جدارة. اجيو مع بعضنا نحضروا gâteau roulé بال pistache. قلبي وبرا على البنة اللي جات فيها، حتى كانكم اول مرة تدخلوا للكوجينة باش تنجح لكم ال recette من اول مرة. على هذيك مش نطول عليكم ونتعداو ونشوفوا ال recette. اول حاجة باش نحضروها هي ال crème mousseline. باش ناخذوا 4 اصفر متاع عظم، 75 غرام سكر، واحدة سكر vanillé. نركضوا المكونات حتى لين يتضاعف ال mélange ويولي ابيض كما قاعدين نشوف فيه لهنا، وباش نزيدوه 50 غرام نشا. نخلطوا المكونات مع بعضها ونزيدوها نص ايتر حليب دافي ونرجعوها الكسرونه ونخليوها لين تعقد، وباش نزيدوها 30 غرام زبده. وهنا كما تشوفوا ال texture اللي نتحصلوا عليها، نحطوها في الصحفه ونغطيوها ونتعداو ونحضروا البسكويت نتاعنا pistache. خذيت 3 ابيض نتاع عظم، زدت رشه ملح، وباش نزيدو 30 غرام سكر على مرتين لين نتحصلوا على blanc neige كما قاعدين نشوف فيه لهنا. باش ناخذوا 3 عظمات وهنا 100 غرام سكر، نركضوا المكونات الكل مع بعضها بالباهي، وباش نزيدوها 30 غرام فرينه و120 غرام بودره نتاع pistache، وال blanc neige هذاك نزيدوه بشوية بالمراحل هذيا، ونحطوا ال moule نتاعنا بالزبده وندخلوه يطيب على 175 درجه. نخرجوه من ال four وباش نحطوه على منديله تكون humide كما قاعدين تشوف فيها هنا ونروليوها. ال crème pâtissière نتاعنا قاعدة تبردت، وباش نتعديو نزيدوها 200 غرام زبدة à température ambiante، وباش نزيدوها ال pâte نتاع ال pistache. هنا باش نحط على الجاتو نتاعي زدتها شوية praliné وشوية فستق، والتزيين اختياري. جربوا ال recette وتفكروني في.